على جبين سعادتي وأفكاري تجري الحروف بأشواق وأزهار. هذه الحياة قد سرت للسعد في أمل تروي الجمال بألحان وأبيات. عروسة النور تاج البدر يبرزها نجما يشع بأنوار وأنوار. مبارك زوجها جاءت على درر زوج النقاء بتتويج وإبهار. كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن وإصرار. كل القلوب